أهلا بيكم، أنا سامية علوبة. زي ما وعدتكم هوريكم بعض التمارين لمنع تقويس الظهر. بتفك الظهر وتساعد على إنه الظهر يقعد مفرود. هبعد دراعاتي أكتر، شهيق زفير، هدور الكتاف مع الحوض على نفس الخط، هزق الكفين وهبص لتحت ورا الظهر، أزق لقدام، بعدين من قدام لفوق لفوق، دراعاتي حوالين الراس وبالكف لفوق هزق للسقف ورا، شد دراعاتي لورا، أحس إنه كتافي من ورا بتقرب لبعض، ومجمدة العضلات دي، مش مقوسة، مجمدة. أزق الحوض لقدام، الكتاف لقدام، دراعات لقدام ولفوق، الكف هقلبه، أجمد عضلات الفخذ من ورا أطول كذا مرة. يبقى شهيق زفير، شهيق أزق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير.